وهو السميع العليم ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض من خلق السماوات والأرض من خلق السماوات والأرض من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله. اللهم زد ما شاء الله لا قوة إلا بالله. سبحان الله. حسبي الله لا إله إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدوني. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. سبحان الله.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. ثم إلينا يرجعون. ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. نعم أجر العاملين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنثوينهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. اللهم زد ما شاء الله. بارك الله في عمرك. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله. ما شاء الله. نعم أجر العاملين. لنبوئنهم من الجنة لنثوينهم من الجنة لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها
نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع لا إله إلا الله. وهو السميع العليم ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض من خلق السماوات والأرض من خلق السماوات والأرض من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله اللهم زد ما شاء الله لا قوة إلا بالله. سبحان الله. حسبي الله لا إله إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله. وكائن من دابة لا تحمل رزقها وكاين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم وهو السميع العليم. الله
السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن فأنى يؤفكون فأنى يؤفكون فأنى يؤفكون فأنى يؤفكون فأنى يؤفكون فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله. ما شاء الله شيخ بارك الله في عمرك مرة لسانك شيخ بارك الله فيك ما شاء الله. قل الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم قم الليل إلا قليلا
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار إن لك في النهار إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة
يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدريك ما الحطمة لينبذن في الحطمة وما أدريك وما أدريك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة في عمد ممدد صدق الله